عندك شوية لبن ربوا منك اوعي ترميهم. هقولك ازاي في الفيديو تعجني من غير مقادير. هنعجن النهارده شوية قرص ملهمش حل ومن غير مقادير، وهتشوفوا معايا ان شاء الله في الفيديو. نجيب طبق حلو كده كبير زي ما انتوا شايفين، وهنحط فيه كمية اللبن اللي عندنا. طبعا انت بتبقي عارفة بالتقريب كده، لو كوبايتين هنحط لهم حوالي كده كيس من الخميرة، ولو مثلا 4 كوبايات هنحط كيسين من الخميرة. تمام. وهحط بقى عندي ايه، هنحط قشطه، لو عندك زبده حطي، عندك شويه زيت حطيهم زي ما انت حابه. عايز تعمليها بالزيت بس، بالزبده بس، بالقشطه، بكل المكونات، كل حاجه عندك حطيها. تمام. وهتطلع معاكي تحفه بسم الله ما شاء الله. زي ما انت شايفه كده، حطيت الخميره، وحطيت السكر بتاعي، وحطيت سمنه، وحطيت قشطه، وحطيت كمان شويه زيت. وبدأت بقى ان انا ايه، انزل بالدقيق شوية بشوية لحد ما يديني عجينة زي ما هتشوفوا كده قوامها. عايزة العجينة بتاعتي تكون طرية وفي نفس الوقت ماسكة نفسها. تمام. طبعا قوام العجينة زي ما انتم شايفين طري جدا، فانا ببدأ بزود بالدقيق شوية بشوية. كان عندي شوية لبن بودر زي ما انتم شايفين كده حطيتهم. طبعا كل الحاجات دي بتضيف لطعم القرص الطرية، لان هي طبعا ما فيهاش حاجة. عندي حتة زبدة برضو حطيتها، بحطها في الاخر عشان تديني كده تبقى مرققة وتبقى عاملة كده زي الكرواسون من جوه، وبيبقى طعمها تحفة جدا لما بنحط لها كمان آه، الزبدة في الآخر. بتدي قوام حلو جدا جدا للعجينة معانا. تمام. وبتبقى طبعا الريحة بتبقى قوية جدا فيها زي ما انتوا شايفين كده. هنبدأ بقى نعجن كويس جدا جدا لحد ما تدينا بقى ايه، ما العجينة معايا تلم وتبقى معايا بسم الله ما شاء الله زي ما هتشوفوا معايا. العجينة بتاعتي متماسكة وجميلة. ولو عندك بقى شوية لبن رايب في التلاجة، شوية لبن عادي، يلا كده قومي كده وتنشطي واعملي كده شوية قرص حلوين كده لولادك تفطروا بيهم وتعشوا بيهم. وطبعا من ضمن التوفير والتدبير في البيت ان انت تعملي المعجنات، بتبقى حلوة جدا وموفرة معاكي. عشا ماشي، فطار ماشي، وممكن برضو لو مفيش غدا تقضي معاك الغدا. تمام. ممكن تحط عليها شوية جبنة وفي الميكروويف او في الفرن وتسيح معاكي، ومع شوية بقى ايه سلطة، وتقضي برضو غدا ويبقى معاكي جميلة جدا. زودي عليها بسطرمة، زودي سوسيس. هتبصي الافكار كتير والافكار جميلة، بس اللي عايزة تدبر هتدبر. تمام. شايفين ده قوام العجينة يا بنات اللي بقولكوا عليه، طرية وفي نفس الوقت متماسكة. شايفين ما شاء الله. بمسح بقى الطبق كله بالعجينة عشان ما اسيبش اي حاجة فيها. وبسم الله ما شاء الله ده القوام اللي معايا بتاع القرص الطرية، بيبقى بالقوام ده، بتبقى طرية جدا. هنسيبها بقى تخمر لحد ما يتضاعف حجمها، وبعدين هنرجع بقى نقرصها. طبعا مفيش اسهل من القرص الطرية في الدنيا. هسيبها بقى تخمر وبعدين هنرجع نشوف هنعمل ايه. تعالوا بقى نشوف ما شاء الله اتضاعف حجمها وبقت قد ايه. بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده يا بنات. يلا بقى نديها البوكس تمام كده ونشوف ما شاء الله قوام العجينة بتاعنا شكله ايه. شايفين يا بنات الطراوة؟ بجد العجينة ما شاء الله طالعة تحفة جدا وهشة جدا ما شاء الله. زي ما انتم شايفين ده القوام المظبوط يا بنات، بتكون طرية معايا وفي نفس الوقت ما بتلزقش في ايدي زي ما انتم شايفين. تمام. هنبقى نكورهم كلهم بقى ايه، كور كده متساوية زي ما انتم شايفين. وهنعمل النهاردة كمان معانا بالعجوة، وهنعمل بالملبن. وطبعا انت لو بتحبها سادة مفيش مشكلة خالص. يلا بقى تنشطي كده معايا زي ما قلت لك، وقومي بقى ايه عجيني كده معايا شوية قرص حلوين من غير مقادير زي ما انتوا شفتوا. عندك شوية لبن هيقضوا الغرض. ولو عندك بقى اي سمنة زيت اي حاجة برضو هتمشي. بعد بقى ما كورتهم كلهم بالشكل ده بحطهم في الصواني وبسيبهم يرتاحوا شوية، وبعدين ببدأ بقى ايه ان انا ابططهم كده بايدي. اسهل وصفة في الدنيا بصراحة وصفة القرص دي. زي ما انتم شايفين كده عندي شوية ملبن وشوية عجوة كانوا عندي في الفريزر، بكورهم كده طبعا عشان انتوا عارفين الشغل. فطبعا بيبقى عندي العجوة والملبن دول بيبقوا متوفرين عندي، فبكورهم كده بيكونوا جاهزين لأي شغل ان شاء الله. وباخدهم بقى زي ما انتم شايفين كده وبحطها في السمسم. عايزه اقول لكم العجوه طبعا عشان ما تنشفش منكم بنحط لها ميه وبنحط لها سمنه يا بنات. تمام. يعني مثلا على مقدار المربع اللي هو بيبقى 400 جرام
بحط لها معلقه سمنه كبيره، وبحط لها حوالي معلقتين ميه، وبعجنها كويس جدا جدا على ايدي، وبكورها وبسيبها بقى عندي كده ايه، بحتفظ بيها لاي شغل، لاي معجنات عايزه اعملها في كحك، بتبقى جاهزه معايا وزي الفل. اعملي بقى بالعجوه، اعملي بالملبن زي ما انت حابه. طبعا بعد ما بنعملها، بعد ما بنحطها بالشكل اللي انتوا شفتوه، بنحطها في السمسم. بس عايزه اقول لكم للامانه انا نسيت الخطوه دي. لازم ندهن القرص بتاعتنا قبل ما نحطها في السمسم، عشان السمسم يفضل ثابت عليها. تمام. بنريحها شويه، وبعدين بايدينا كده بنبططها عشان تتفرد معايا وتبقى زي القرص زي ما انتم شايفين. ودي الساده. التسويه بقى يا بنات بنحطها على نار عاليه جدا لحد ما تطلع معايا بالشكل ده. الشكل اللي انتوا شايفينه ده مستوي نص سوي، يا دوبك بس هي استوت، بس هي بيضة. تمام. بدهنها بالسائل اللي هو البيض، عبارة عن بيض وعن شوية قهوة، ومعاهم شوية فانيليا، وكمان معاهم شوية لبن، وعليهم معلقة سمنة بلدي. وبطلعها بالسوي اللي انتوا شفتوه، وبعدين ببدأ ادهنها واحطها تحت الشواية، بتبقى معايا اللون بتاعها بالشكل التحفة اللي انتوا شايفينه ده. كمان بتديها طعم حلو جدا جدا. طلعت معايا ما شاء الله. زي ما انتم شايفين نبدأ بقى نقدمها. طبعا قدمي بالطريقة اللي انت عايزاها، زي ما قلت لكم على الفطار وعلى العشاء في منتهى الجمال. طبعا بقى احنا ممكن نحتفظ بيها ازاي؟ بنحتفظ بيها زي العيش بالظبط يا بنات. بنحطها في اكياس وبنحطها في الفريزر. بنطلعها حسب ما احنا محتاجين، قبلها بساعة تفك معانا، او بتحطيها على طول في الميكروويف او في الفرن، وبتبقى معاكي تحفة كأنها لسه معمولة دلوقتي. زي ما انتم شايفين هنقدمها بقى مع شاي، وعايزه بقى تقدميها مع شاي بلبن زي ما انت حابه، وبألف هنا وعافيه. تعالوا نفتح مع بعض كده واحده ونشوف الاخبار ايه. زي ما انتم شايفين دي اللي بالعجوه من جوه، حاجه كده تحفه، هشه جدا وطريه. بصوا ريحتها مش قادره اوصف لكم جمالها. لو في اوبشن بيبين الريحه يا ريت يا بنات والله، من كتر حلاوتها وكتر ما شاء الله. يعني الريحه اللي قلب البيت وجماله بسم الله ما شاء الله. الف هنا الف هنا وعافيه. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم جدا. ودي معانا الساده بالشكل اللي انتم شايفينه ده، بجد حلوه جدا، اتمنى تجربوها. مفيش اسهل من انك تعملي قرص في البيت، حاجه تحفه جدا جدا. ان شاء الله تجربيها وتعجبك. ودي كمان اللي بالملبن زي ما انتم شايفين طريه جدا ما شاء الله، والملبن طري. الملبن برضو يا بنات بنحط له سمنه، بيبقى معانا طري جدا وجميل زي ما انتم شايفين. يا رب الفيديو يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناه. واستودعكم الله، اشوفكم على خير. الف سلامه. باي باي.